فين؟ ايه؟ عايز حق المواصلات كمان؟ لا مش قصدي. امال قصدك ايه؟ قصدي يعني ابقى اجيلك فين عشان اديلك فلوس؟ يا ست بتدعيلي بيهم دعوتين. ليه؟ شحات على باب السيدة؟ انت حاطة نقرك من نقر الشحاتين ليه؟ انت كمان كلامك غريب قوي، انا كويسة وبنت ناس كويسين، واللي حصل ده ظرف طارق. مين طارق دي؟